نسيت حتى ال quartier شو اسمه، ستوديو نوميرا اسمه. وسجلت انا la Camorra volume 2. Voilà، هادو هما اللي سجلتهم في اللحى، donc في قسنطينه. Voilà، هاي ناس اخرين باش يدخلوا علينا. بسم الله بسم الله بسم الله. راوف، راوف من مدريد، سلام خويا راوف. راوف من مدريد. الو، السلام عليكم خويا لطفي. وعليكم السلام، وش راك اخويا راوف، لاباس؟ والله الحمد لله، يسأل عليك الخير خويا، والله ça fait plaisir كي طلعت معاك. اه يا ça fait plaisir، راك في مدريد؟ لا لا، مانيش في مدريد، لا. ياك مسمي راوف مدريد تسمى، هاي فهمنا فيها هذه. او غير supporter مدريد برك. ايوا، ده من جماعة البرصا والريال والمدريد والحرب القائمة هذه على les équipes. وش راك اخويا؟ والله ça fait، والله ça fait plaisir كي طلعت معاك، قسما بالله. Ça fait plaisir، وانت منين اخويا راوف؟ يحكموك في كرفان يهبطوا لك السروال كيما قلت انت، هم البواخ يا خويا. C'est bon، عرفت متك في الكاروبار، c'est bon. Ça va خويا حكمه؟ لاباس والله، ça fait plaisir يا خويا، ان شاء الله. الحمد لله، الحمد نحمد ربي كي رجعت لنا للساحه. مكره فيه زكاره فيهم في واحد الناس. معليش، ما انا رجعت عجلكم اخويا، ما شكرتش على ربي يسترك، ربي يحفظك خويا. والله راني شوف نتبع فيك، بالك قول في واحد 20 سنة ولا فايت. الله يبارك، الله يبارك فيك. وقت الوالكمان، وقت الوالكمان ولا MP3. ايه، ولا cassette بال stylo، هذيك تشفع لها بالستيلو. بارك الله فيك، بارك الله فيك. شفت كيفاه، شفت كيفاه. L'essentiel خويا، واش راح نقول لك انا، واش نتمنى لك، شوف نتمنى لك ان شاء الله الصحة والهنا، وان شاء الله ترجع لينا ان شاء الله بالصحة والهنا كما كنت قبل. Ça fait plaisir.